روى أحمد بن أبي طاهر بسند معتبر في كتابه تاريخ بغداد، كما ينقله شارح النهج في الجزء 12 الصفحة 20، أن عمر قال لابن عباس: كيف خلفت ابن عمك؟ قال: فظننته يعني عبد الله بن جعفر، أي أن ابن عباس ظن أن سؤال عمر هو عن ابن عمه عبد الله بن جعفر الطيار عليه السلام. قال: فقلت خلفته مع أترابه، مع أقرانه. قال: لم أعن ذلك، إنما عنيت عظيمكم أهل البيت، وعظيم أهل البيت علي صلوات الله عليه. قال: قلت خلفته يمتح بالغرب وهو يقرأ القرآن، خلفت عليا وهو يستسقي من الآبار بالدلو وهو يقرأ القرآن، علي صلوات الله عليه في فترة إقصائه عن الخلافة وعن الحكم كان كثيرا ما يقضي أوقاته في الزراعة وسقي المزروعات وما أشبه، كما هو حال كثير من الأنبياء صلوات الله عليهم، فإن كثيرا منهم قضوا أعمارهم في الزراعة ورعي الأغنام والنجارة وما شاكل ذلك. حينما تكون الأمة ويكون البشر أهملوا نبي الله، أهملوا ولي الله، فإن هذا النبي أو هذا الولي لا يجد ما يمكن أن يقدمه من خير للبشر أكثر من أن يقوم بالزراعة ورعي الأغنام والنجارة وما أشبه ذلك، لأن أحدا لا يأتي إلى هذا النبي، لا يأتي إلى هذا الولي ليتلقى منه المعارف الإلهية لكي يسترشد منه ويستهدي به طريق الإيمان، فينصرف هذا النبي أو هذا الولي إلى أمور من هذه القبيل ينفعون بها البشرية بنحو أو من الأنحاء. ولذا هو اليوم مشهور أو هذا يعني الاعتقاد الشائع عند الناس المؤمنين، أنه المدينة المنورة فيها، خصوصا في مزروعاتها في نخيلها، يعني فيها آثار علي صلوات الله عليه، فيها عطر علي صلوات الله عليه. هكذا يستشعر الإنسان أو يشعر حينما يفد إلى المدينة المنورة فيستذكر تضحيات أمير المؤمنين صلوات الله عليه، وكيف كان غريبا فيها وهو الرجل الثاني في الإسلام مع الأسف الشديد. قال: قلت خلفته يمتح بالغرب وهو يقرأ القرآن. قال: يا عبد الله، عليك دماء البدن إن كتمتنيها، عليك دماء الأضحية، الدابة التي تذبح. يا عبد الله، عليك دماء البدن إن كتمتنيها، إذا كتمتني هذا الأمر فعليك هذه الكفارة، عليك هذا العمل. هل بقي في نفسه شيء من أمر الخلافة؟ قال: قلت: نعم، بقي في نفسه شيء من أمر الخلافة. قال: أيزعم أن رسول الله نص عليه؟ عمر يسأل ابن عباس: أيزعم علي أن رسول الله نص عليه بالخلافة وأنه هو المستخلف، هو الخليفة الشرعي؟
قال: قلت وأزيدك، أضيف: سألت أبي عما يدعي فقال صدق. سألت أبي العباس بن عبد المطلب عم النبي صلى الله عليه وآله عما يدعيه علي من أنه وصي رسول الله صلى الله عليه وآله والمنصوص عليه بالخلافة، فقال أبي صدق. قال العباس: صدق في ذلك. فقال عمر: كان من رسول الله في أمره ذرو من قول لا يثبت حجة. كان رسول الله يثني على علي بعض الثناء، لكن هذا لم يكن يثبت حجة، لم يكن ذا حجة تامة. كان من رسول الله في أمره ذرو من قول لا يثبت حجة ولا يقطع عذرا، ولقد كان يربع في أمره وقتا ما كان يقيس أو يختبر مدى تحمل الأمة لتولية علي من بعده. وقتا ما كان يندفع النبي صلى الله عليه وآله على حد زعم عمر نحو أن يجعل عليا خليفة ويوجب ذلك على المسلمين، لكنه كان يعني يجس النبض، هكذا يجس النبض حتى يرى هل يقبل المسلمين أم لا يقبل، ثم بعد ذلك تراجع. هذا هو مضمون كلام عمر، لأنه وجد أن الأمة لا تجتمع عليه. وبالفعل طبعا يعني جزء من كلام عمر صحيح في الشق الأخير، أن الأمة لم تجتمع على علي. لما جاء أبو بكر للحكم، الأمة بشكل عام، أقصد من ناحية الأكثرية، يعني الأكثرية اجتمعت على أبي بكر، ورفضه من كانوا خارج مجتمع المدينة المنورة ممن تمسكوا بالشرعية الإسلامية، وسموهم بمانعي الزكاة، ولم يمنعوا زكاتهم بسبب كفرهم، بسبب ارتدادهم كما اتهموا زورا وبهتانا، وإنما منعوا زكاتهم لاعتراضهم على مهزلة تنصيب خليفة، وهم قد بايعوا بالأمس خليفة نصبه رسول الله صلى الله عليه وآله، وهو علي بن أبي طالب عليهما السلام. فإجمالا بعد تصفية هؤلاء والحروب الدموية التي وقعت عليهم مما سننقله إن شاء الله في المستقبل، غالب أو أكثرية من يسمون بالمهاجرين والأنصار بايعوا ابن أبي قحافة. لم تحدث قلاقل تذكر في مجتمع أهل الحل والعقد. ثم بعد ذلك جاء عمر وأيضا اجتمعوا عليه، جاء عثمان فاجتمعوا عليه. أما بمجرد أن جاء علي بن أبي طالب وإذا بنفس هذا المجتمع ما يسمى بالمهاجرين والأنصار أهل الحل والعقد، كانوا أول الخارجين عليه والمتمردين عليه: عائشة، طلحة والزبير، معاوية، وعمرو بن العاص، وعبيد الله بن عمر بن الخطاب، فضلا عن القاعدين من الخاذلين كسعد بن أبي وقاص، وعبد الله بن عمر بن الخطاب، وعبد الله بن عمرو بن العاص، ومن أشبه، فضلا عن الخوارج فيما بعد. كل هؤلاء تمردوا على علي، كل هؤلاء. لم لم تجتمع قريش على علي؟ لم لم تجتمع هذه الأمة على علي؟ ما بينها وبين علي من أمر، أي أمر بينها وبين علي؟ تقبل بغيره لكن ترفض عليا. ما هو السبب؟ اسأل نفسك، حقق في الأمر، تعرف أنهم يطلبون ثارات بدر
وأحد وحنين يطلبون ذحول آبائهم وأجدادهم المشركون المقتولون بسيف علي صلوات الله عليه. بينه وبين علي ثارات دماء، لا يريدونه، لا يتحملونه، على مضض قبلوا بمحمد رسول الله صلى الله عليه وآله، لأنه انتصر عليهم بالسيف. وهو بأبي وأمي قال: الخير كله في السيف وتحت ظل السيف، ولا يقيم اعوجاج الناس إلا السيف. رسول الله جاءهم في البداية بالحكمة والموعظة الحسنة، دعاهم إلى الإسلام، دعاهم إلى الإيمان، إلى ما فيه صلاحهم، إلى ما فيه سعادتهم في الدنيا والآخرة. رفضوا، آذوه، نكلوا به وبأتباعه، ضيقوا عليه، واجهوه بالقوة بالعنف، فلم يجد بدا بعد 13 سنة من أن يواجههم بنفس أسلوبهم: السيف بالسيف، القوة بالقوة. فازدهر أمر رسول الله صلى الله عليه وآله بنحو من الأنحاء، واستطاع بقوة السيف أن يتخلص من المجرمين الذين كانوا يقفون حائلا في طريق الدعوة الإسلامية ومنع هذا النور من الوصول إلى شتى أرجاء العالم. تحملوا على مضض، دخلوا بالإسلام كارهين لا عن رغبة. فلما جاء علي عليه السلام قالوا: لا يمكننا أن نقبل بمن يكون امتدادا لمحمد بن عبد الله هذا، لا نتحمل أن يكون عندنا محمد آخر، نريد شخصا آخر يكون قريبا منا، متمسكا بالتقاليد الجاهلية، تقاليد بطون قريش، قبائل قريش، الثقافة القديمة نريدها، لا نريد الثقافة الجديدة الإسلامية. علي يمثل المرحلة الجديدة، وهو شديد في ذات الله تبارك وتعالى وفي شرع الله، لا نريده، لا نتحمله. فلذلك رفضوا عليا. وأكثر الناس للحق كارهون، أكثر الناس دائما يكرهون الحق لأنهم يريدون مصالحهم. قال عمر: كان من رسول الله في أمره، أي في أمر علي، ذرو من قول لا يثبت حجة ولا يقطع عذرا، ولقد كان يربع في أمره وقتا ما، ولقد أراد في مرضه أن يصرح باسمه فمنعته من ذلك إشفاقا وحيطة على الإسلام. ورب هذه البنية لا تجتمع عليه قريش أبدا. في هذه الجزئية صدق عمر، في هذه الجزئية. ورب هذه البنية أي ورب هذه الكعبة المشرفة لا تجتمع عليه قريش أبدا، بالفعل لا تجتمع على علي، لأنها لا تريد الإسلام كله، تريد شيئا من الإسلام وتمزجه مع شيء من التقاليد الجاهلية الكفرية وتمضي على هذا المنهاج. هذا الذي تريده، وسيأتي هذا كله مفصلا فيما بعد، كيف أن أبا بكر وعمر أرجعا المجتمع الإسلامي إلى عهد الجاهلية، لكن باسم الإسلام ومع أخذ الشيء اليسير من الإسلام ومزجه وعجنه مع التقاليد والاعتقادات الجاهلية، وتكون هذا الدين الجديد، دين آخر باسم الإسلام لكنه عبارة عن نسخة مزيفة محرفة عنه. ورب هذه البنية لا تجتمع عليه قريش أبدا، فعلم رسول الله أني علمت ما في نفسه
فأمسك